مهدي، يا مهدي. مليون. ما تجي يمه؟ يوم كده. لا عيني، لا قلبي، لا لا. هاي بعد كل يوم طلعوا لي سالفة جديدة مو على البال. لا مش عبالك. يلا دادا مهدي، حضر كيسك. النوبة تشيسي. اي. شوف والله. لا شوف اظافيرك. على كيفك. شو بابا شو؟ لا لا، بعينه قوة سكتنا، باو عليك. شو بابا شو شوف اظافيرك. لا لا لا. ترى اظافيره مو كلش طويلة. يمه، ما يصير يطول انا زياد. هاي اول قصة اظافره. يلا لا عاد قصوها وفضونا. شنو فضونا؟ غير نلتم كليتنا يا عمي. تعال. هلو نجومي، هلو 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 هلو. يوم لا جدي وين؟ يما جدتي يقول هاي خرافات. والله ما يلام، بحظي بختي خرافات. اسكت اسكت، احنا نسوي مثل ما يسوون الناس. انت احنا خو ما نسوي مثل ما يسوون الناس. شنو ابو مهيدي؟ قابل يسوي نفس الغشيم ما يطلع. هاي اول قصة اظافره. والله يا عمه انا اخاف على الولد. يلا لا عاد قصوها قصوها خطيه. يمه لازم انت تقصها. هاك دادا مهيدي، هاك هذا المقص. يلا يلا يلا. لا لا لا. تعال. خليك تشيس الفلوس وين الفلوس؟ نعم، حطها بالتشيس ويا الفلوس، حتى تشيسه طول عمرك ما يفرغ. ايوه ايوه. ها شنو؟ شو عقدتك تشيسه؟ لا عاد شو اسوي يوم؟ يابا لازم يخلي ايده تشيسه ويكرف هل الله خاتمه. تعال بابا نجم تعال. وشي واهليه دادا حورية. يلا يلا. هاي الفلوس شو يسوي بيها؟ هاي الفلوس راح ننطيك. المصندوق. يما هاي عادات معروفة. الطفل أول قصة أظافره يمد إيده بكيس أبوه أو ياخذها لله خاتمه، وهاي الفلوس نعطيها العائلة فقيرة، الحرمة، الأرملة صاحبة أيتام. زين لعد بابا نجيب تعال جيب إيدك اللوح وقبل فيه. أنا اللي عمي.